السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعم أعزائي، أنا أعلم الآن أنتم تنتظرون ما هو هذا السر، ولكن رجاء إذا كانت هذه أول مرة تسمع به لا تبخل علي بالنقر على زر لايك. فالسر يتمثل في كون أنه إذا أخذت كيبل انترنت وغلفته بورق الألومنيوم ستلاحظ على أن سرعة الانترنت ستتحسن وسط الكيبل. يعني جرب غلف ورق ألومنيوم في كيبل انترنت وستلاحظ أن سرعة الانترنت تحسنت. السؤال هو لماذا؟ الجواب بسيط، لأنه عندما تقوم بتغليف كيبل انترنت بورق الألومنيوم فيصبح هذا الكيبل معزول عن المؤثرات الخارجية. أقصد بالمؤثرات الخارجية هي الموجات الكهرومغناطيسية التي أو تدور بنا أو تحوم بنا أو سميها كما تشاء، بالإضافة كذلك إلى موجات الراديو. فالموجات الراديو التي تحوم حولنا تصبح هذه المؤثرات لا تؤثر في سيرورة البيانات داخل الكيبل، وبالتالي فورق الألومنيوم يصبح عازل لهذه المؤثرات. لكي تتأكد صديقي بأن الألومنيوم هو بالفعل عازل للمؤثرات الخارجية، خذ هاتفك وغلفه بورق الألومنيوم، انتظر لمدة دقيقة وحاول الاتصال بهاتفك. ستلاحظ على أن هاتفك أصبح خارج التغطية. فنفس الأمر تصبح هذه المؤثرات لا تؤثر على الكيبل، وبالتالي نضمن سرعة الانترنت. رجاء قمت بتجربة هذا الأمر على هذا الكيبل، وقمنا في هذا الفيديو لمدة 3 دقائق بعمل تجارب مستمرة ومتعددة حتى تتأكدون بنفسكم. وجربنا سرعة الانترنت على كيبل بدون ألومنيوم وكيبل آخر بألومنيوم، والنتيجة ستشاهدون في هذا الفيديو فرق واضح بين استعمال كيبل به ورق ألومنيوم وبين استعمال كيبل غير مغلف بورق الألومنيوم. إذا لن أطيل عليكم، نمر مباشرة إلى التجربة، ابقوا معي. على بركة الله أعزائي، قمنا بتركيب الإرجي الذي قمنا بتغليفه الألومنيوم، وهو هذا الكيبل كما تشاهدون. اللمبة تشتغل. نذهب إلى الموقع الشهير speedtest.net ونقوم بفحص الإنترنت. إذا begin test، وعلى بركة الله نجرب هو الكيبل مرة أخرى. لأن 9.2 إذن السرعة النهائية للتحميل هي 9.2 كما تشاهدون. الآن سنقوم بتغيير الكيبل وسنستخدم هنا كيبل عادي جدا كما تشاهدون. كيبل عادي جدا وهو الكيبل، ونقوم بتغيير كيبل الألومنيوم. الكيبل العادي نغير الكيبل العادي ونجرب مرة أخرى. إذا قلنا 9.2، الآن سنجرب مرة أخرى. النتيجة بدأ تيست. نجرب مرة أخرى. إذن 7.86 كما تشاهدون. ولنتأكد سنجرب مرة أخرى حتى نتأكد أن لم يكن هناك خلل في التست. سنجرب مرة أخرى. مرة أخرى نعتقد أن التحميل بواسطة الكيبل من 58. على العموم سنجرب مرة أخرى بكيبل ألومنيوم.
لكي تطمئن القلوب على أن الكيبل المغلف بالألمنيوم يبقى أفضل من الكيبل العادي. إذا الكيبل المغلف بالألمنيوم، ونجرب التست مرة أخرى بكيبل مغلف بالألمنيوم. نجرب مرة أخرى. نجرب تست. نبدأ التجربة. كونوا على يقين أن هناك من سيعلق على بوكيمون الحلقة الثانية. 9-2 كما تشاهدون. مرة أخرى يتأكد لنا أن الكيبل المغلف بالألمنيوم كما تشاهدون، الكيبل المغلف بالألمنيوم هو أفضل كما تشاهدون. بهذا أعزائي نكون قد وصلنا لنهاية هذا الفيديو. لا تبخل علي بالنقر على زر اشتراك إذا كانت هذه أول مرة تشاهد في حلقاتي، ويمكنك الرجوع إلى الحلقات الماضية ومشاهدة الحلقات القادمة، بالإضافة كذلك إلى متابعتنا على صفحتنا الاجتماعية وعلى موقعنا الرسمي. أما أنا أضرب لكم موعد إن شاء الله في حلقة غد بإذن الله. إلى ذلك الحين دمتم في أمان الله وإلى اللقاء.